السلام عليكم اخواني المشاهدين، مرحبا بكم في هذه الحلقة. هنا غندير واحد التوضيح ديال بالنسبة للتركيب ديال البورسولان او الزليج، كيفاش يمكن يبقى الزليج يكون راكب مزيان، كيفاش المعلم كيدير ليه الضوبه ال coulage ديالو. وغنبين هنا الخدمة اللي مغشوشه والمخدومه بالبورسولان، مخدوم بال ciment وكيتقلع وما كيتعطاش يعني المواصفات ديال ال matériel ديالو باش يتخدم، يعني الكولا ديالو d'origine و واخد بعين الاعتبار المادة اللاصقة، واش الأماكن ديال الحرارة أو الأماكن ديال البرودة. ولهذا هاد الروبورتاج كاع غنعرضو فيه جميع الصور والتوضيحات على هاد المسألة. وتابعونا بإذن. مرحبا بكم. مرحبا اخواني المشاهدين، هنا غنشوفو الزليج المغشوش، تابعوا كيفاش كيتعامل وشنو هما المشاكل اللي فيه والاخطاء اللي ترتكبوا باش في التركيب ديالو. تابعوا هاد اللقطات. هنا الاخوان غادي نشوفوا الطريقة الصحيحة ديالو، كيفاش double coulage. ضروري من double coulage، الا ما كانش الطريقة ديال double coulage راه ما غادي يشد والو، صافي راه بحال الانسان كيلعب غيركبو اليوم وغدا ولا بعد غدا غادي يطيح. وهذه الطريقة الصحيحة اللي كاينه في جميع ال formations ديال التركيب السيراميك. شكرا. نتمنى اخوان المشاهدين تكونوا استفدتم من هاد الفيديوهات، من هاد النصائح. نتمنى ان شاء الله نلتقيو في اقرب وقت، وشكرا لكم، شكرا جميع المتابعين، الى اللقاء.